السلام عليكم ورحمة الله. مع استمرار التصعيدات بين روسيا وأوكرانيا، بزاف ديال الناس ولات كتخاف من حرب كبيرة فعلا. واش إلا وقعت هاد الحرب غادي يستعملوا فيها الأسلحة النووية ولا حاجة أخرى؟ واش الآثار ديالها غادي توصل للعالم كامل ولا غتقتصر عليهم بوحدهم؟ ولكن اللي بزاف ديال الناس ما كيعرفوش هو أن أخطر سلاح مرشح للاستعمال فالحروب الجاية هو قنبلة النبض الكهرومغناطيسي، واللي كيقولوا عليها الخبراء أنها قادرة ترجع البلاد للعصور اللي قبل التكنولوجيا. مرحبا بكم، أنا محمد القصباوي. ولكن قبل ما نباو، إذا كنتي باقي جديد في القناة ما تنساش دير سبسكرايب وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وبالمناسبة درنا قناة جديدة سميتها حكاوي، كنزلو فيها فيديوهات طويلة كنحكيو فيها قصص واقعية وغامضة ومثيرة. تشاركوا فيها وغادي تعجبكم إن شاء الله. بعد ما سالت الحرب العالمية الثانية وظهرت القنبلة الذرية، بات أمريكا والاتحاد السوفيتي سبق جديد اللي هو تفجير هذا النوع ديال القنابل باش يديروا عليها أبحاث. وفي يونيو 1962 جزيرة جونسون أتول المعزولة في المحيط الهندي كانت مسرح لسلسلة ديال التفجيرات اللي سميتها عملية فيش باول، يعني بالعربية حوض السمك. وكانت العملية فيها 5 تفجيرات من الأضعف للأقوى. داز التفجير الأول وسجلوا العلماء كل الملاحظات اللي بغاو. في 9 يوليو 1960 كان الموعد مع التفجير الثاني اللي تسمى ستار فيش برايم. كانوا غادي يفجروا قنبلة اللي قوتها كتفوت قنبلة هيروشيما ب100 مرة، وكان التفجير غادي يكون من فوق الجزيرة المعزولة بصاروخ من ارتفاع كبير. مع أن الجزيرة بعيدة ب 1500 مع عن هاواي، إلا أن القيامة قامت في هاواي. الأجهزة الإلكترونية كلها تأثرت، ولكن ما كانش هناك أي آثار إشعاعية. فاش بدأوا العلماء كيسولوا على السبب، اكتشفوا أن الموجات الكهرومغناطيسية القوية هي اللي دمرت الأجهزة. القوى الكهرومغناطيسية هي واحدة من 4 قوى في العالم، والعلاقة بين الكهرباء والمغناطيسية هي اللي كتولد هاد الموجات. مثلا العواصف الشمسية القوية كتولد هاد النوع ديال الموجات. وفاش وقعت عاصفة الشمسية فاتو شتنبر 1855 كانت مرعبة لدرجة أن لو وقعت في هاد الوقت اللي فيه بزاف ديال الإلكترونيات كانت غادي تدير كوارث. الخلاصة هي أن النبض الكهرومغناطيسي ظاهرة طبيعية، ولكن حنا كنديروا وقاية في الطيارات باش ما يطيحوش. الهيكل الخارجي ديال الطيارة مصمم باش يمتص الموجات وما يخليهاش توصل للداخل. وبالرغم من تأثير هذه الموجات على الأجهزة الإلكترونية مازال ما تبانش أنها عندها تأثير خطير على الكائنات الحية، ولكن الاحتياط واجب. ولهذا بزاف ديال الباحثين كيقول لك بعد التليفون على راسك ملي تيجي تنعس، حيت ما عمرنا نعرفوا شنو يقدر يجي في المستقبل. من بعد تفجير ستار فيش برايم العلماء عرفوا أنه يقدر يتم توليد النبض الكهرومغناطيسي صناعيا، ومن الطرق باش يديروا هادشي هي تفجير نووي من ارتفاع عالي اللي كيولد موجات قوية. ففترة الستينات بداو كيهضروا على سلاح جديد سميتو النبض الكهرومغناطيسي النووي أو EMP. أمريكا فكرت تستعمل هذا السلاح في حرب فيتنام، ولكن الخوف من رد فعل نووي قوي خلاهم ما يديروش التجربة. زائد جميع وسائل النقل غادي تتوقف فجأة. القطارات الكهربائية غادي تقف بلا سيطرة، والسيارات اللي كتشتغل بالدائرة الكهربائية غادي تتوقف حتى هي. وهذا غير القطارات اللي كتحمل الأرواح، مع سقوط الطائرات اللي كتكون في المكان وقت التفجير. ورغم أن الطائرات فيها وسائل حماية، هذه الحماية محدودة وما غاديش تصمد أمام تفجير قريب. كذلك المستشفيات غادي تعاني بزاف، حيث كل الأجهزة فيها كتعتمد على الكهرباء. إذا انهارت الشبكة الكهربائية غادي تكون الكارثة كبيرة. تأثير غادي يوصل لدرجة أن البلاد المتضررة غادي ترجع للعصور الوسطى، بلا ماء، بلا نور، بلا وسائل نقل أو اتصال، بلا إنترنت، بلا تلفزيون. وبالتالي رغم أن القنبلة ما كتقتل الناس بشكل مباشر، إلا أن النتائج النهائية غادي تكون مشابهة. ولهذا بداو العلماء يفكروا في قنبلة كهرومغناطيسية تأثيرها محدود باش يمكن استعمالها ضد منشآت معينة وتكون لها تأثيرات أقل. لكن مع الوقت ومع ثورة المعلومات وانتشار الإلكترونيات رجع الكلام على قنبلة EMP. دابا القنبلة هذه تقدر توقف الحياة كاملة. قنبلة EMP دابا قادرة توقف جميع الأنظمة، من الصواريخ والدفاع الجوي حتى وسائل النقل، أنظمة البنوك والأجهزة المنزلية الصغيرة الموجودة في كل دار. والأكثر من هذا الشيء هو أن تأثيرها ما غاديش يكون مؤقت، ولكن غادي يبقى لسنين. تأثر على المنطقة اللي ضربت. المشكلة اللي كتواجه استعمال هذه القنبلة هو الخسائر البشرية. التقديرات كتقول أن الخسائر غادي تكون بالآلاف أو حتى بالملايين. ولكن كيفاش؟ حيث قنبلة النبض الكهرومغناطيسي ما كتأثرش بشكل مباشر على
الكائنات الحية، ولكنها غادي ترفع الجهد الكهربائي لدرجة أن البنية التحتية ما غاديش تصمد، وهذا الشيء غادي يسبب حرائق كبيرة نتيجة انصهار الكابلات. وحسب الأخبار العلماء قدروا يطوروا قنابل كهرومغناطيسية محدودة التأثير وما معتمدة على الانفجار النووي وسميت الآي بومب، ولكن هذا السلاح يبقى من الأسرار العسكرية وما عندناش معلومات كافية عليه. معروف أنها سلاح نبض كهرومغناطيسي وتأثيرها يوصل ل 10 كيلومتر مربع كأقصى تقدير، وتعتمد في تفاعلها على مولدات حرارية. الحديث على هذا النوع من القنابل عاد طلع في وسط المناقشات بين روسيا وأوكرانيا، وكي تقال أن روسيا كتملك هذا النوع من الأسلحة وحلفاء أوكرانيا كذلك. فهل إلا تصاعدت الأمور وغادي يستعملوا الآي بوم؟ وفي الختام بغينا نذكروا أن كاين بعض وسائل الحماية ضد هذه القنبلة واللي كتطلب تدريع قوي للأجهزة الحيوية بنفس طريقة حماية الطائرات، ولكن مع استعمال سبائك أفضل وتحويل كابلات. البنية التحتية لكابلات ألياف ضوئية ودفنها في عمق الأرض كخطوة وقائية. هذه كانت حلقتنا اليوم. مين وصل معنا لآخر الفيديو نطلب منه دير لايك وخليونا تعليق ديالكم ورشحوا لنا حلقات جديدة. سلام.